الجمعية اللي دعات الام كان عليها تدعي السعودي، حيت هذيك الام انا بانت لي ضحيه، ولكن انا بانت لي قمة الامومة لان ما تنازلتش على ولادها اللي في ظل ارتفاع اطفال القمامة. هذاك السيد اللي ديال السعودية اللي استغلوا، علاش ما تحركتش النيابة العامة؟ راه عندنا اتفاقيات بيننا وبين السعودية ديال تسليم الجنات. واش النيابة العامة ما تحركتش؟ داتو الحبس. علاش كيروج له هذوك الفيديوهات؟ واش انت جاي كتدقدق على السيدة وكتقول لها زعجتيني؟ سير للقايد يجي يقول لها زعجتيني. واش النيابة العامة بنفسها تجي تدخل البيت مع 9 ديال الليل ولا 9 ديال الليل؟ الا كان الازعاج سلك المساطر، ما ديرش قانون شرع اليد. هذوك الجمعيات علاش ما طرقوش بابا ديك السيدة واتخذوا؟ علاش ما عطاوهاش واحد اللحاف وقال لها تعالي تصلي؟ هذوك الجيران علاش ما عطاهاش لحاف قال لها بنتي اجي تصلي معانا؟ علاش ما دعوش الى سبيل ربهم بالحكمة والموعظة الحسنة؟ وماشي حقره وبركة من العنف على المراة. واش تقتلوا؟ واش الا درتي ذنب تقتليه؟ واش انا ولدي شد عني الطريق السليم نقتلو ام انني احتويه واعالجه؟ ديالكم اللي خلق.